هل تعلم ما هي الحيوانات التي ستدخل الجنة؟ كل شخص يحب دخول الجنة يضع لايك ويستغفر ربه بالتعليقات، فاعلم أن يدك شاهدة عليك يوم القيامة. الطيور، كما في قوله تعالى: ولحم طير مما يشتهون. الثور الذي أعده الله تعالى طعاما لأهل الجنة، والغنم لقول الحبيب: صلوا في مراحل الغنم وامسحوا رغامها فإنها من دواب الجنة. الإبل، فعندما جاء رجل بناقة في سبيل الله قال له النبي: لك 700 منها يوم القيامة. والحوت، فأول طعام يأكله أهل الجنة كبد الحوت. اللهم اجعلنا من أهل الجنة يا رب العالمين.